السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن جرثومة المعدة. جرثومة المعدة دي اللي هي الجرثومة الحلزونية، ودي بتعيش في الغشاء المبطن لجدار المعدة، ودي بتنتقل عن طريق الطعام الملوث والشراب الملوث، وبعض الأحيان عن طريق اللعاب بطريقة غير مباشرة، عن طريق تلوث مثلا الأدوات بتاعة المطبخ. لو في فرد موجود من أفراد الأسرة ممكن يصيب باقي أفراد الأسرة بالجرثومة الحلزونية. طبعا احنا بننبه ان الميكروب ده ميكروب معدي. هو ظهر سنة 1982، وفي نفس الوقت عادة بيظهر في الدول النامية أو المناطق اللي هي فيها تلوث، طبعا عن طريق الأكل من الشارع أو عن طريق تناول أطعمة من مطاعم مش مضمونة. كل الحاجات دي كلها ممكن تؤدي إلى إن احنا نصاب بجرثومة المعدة. النقطة اللي أنا عايز أنبه ليها إن هذا الميكروب ممكن الواحد يصاب بيه، لكن ما يحصلش عنده أي أعراض وما يحسش إن هو عنده جرثومة المعدة. في بعض الأحيان النادرة أو اللي هي أساسا نقول مثلا 10 أو 20% بتبتدي تظهر هذه الأعراض. الأعراض دي هي عبارة عن إحساس بالتجشؤ أو الميل للقيء، أو القيء في حد ذاته، أو فقدان الوزن أو فقدان الشهية، أو ارتجاع المريء، أو آلام في البطن ومغص. كل دي من ضمن أعراض جرثومة المعدة. لكن في بعض الأحيان ممكن تحصل مضاعفات، زي المريض ده ممكن يرجع دم، أو ممكن ينزل دم في البراز لونه أسود، ده نتيجة قرحة حصلت في جدار المعدة. ممكن الآلام دي تكون شديدة قوي وتسمع في الظهر، ده نتيجة قرحة في المعدة. ممكن يحصل في بعض الأحوال النادرة سرطان في المعدة. طبعا ناخد بالنا ان هذا الميكروب لازم نعالجه، يعني ما ينفعش يتساب من غير علاج. ومهم جدا نعرف ان من ضمن الاسباب بتاعته ان الناس دي بتاكل اكلات غير صحية، زي مثلا لحوم مصنعة، زي بياكلوا مخللات وشطة. كل الحاجات دي بتساعد على تواجد وتكاثر جرثومة المعدة. كذلك الناس المدخنة، طبعا ده بيساعد على ان القرح ما تلتئمش، وبالتالي ده بيساعد على ان الجرثومة تفضل موجودة. ايضا الناس اللي هي بتاكل اكلات فيها فلفل اسود كتير، زي حواوشي، زي اكلات كشري من الشارع. كل الحاجات دي كلها، خصوصا اللي هو اساسا بياكل بدقه وحاجات زي كده، كل الحاجات دي بتساعد على ان جرثومه المعده تبقى موجوده، وفي نفس الوقت القرح بتاعه المعده ما تلتئمش. مهم جدا ان احنا ناخد بالنا ايه هي طرق تشخيص هذا الميكروب. احنا بنشخص هذا الميكروب بفحص براز لجرثومه المعده. نلاقي ان الميكروب موجود، او عن طريق النفس بنلاقي ان الميكروب موجود، او بعض الاحيان بنلجأ لعمل منظار على المعدة وبنجد ان الميكروب موجود. طيب ايه هي طرق الوقاية؟ طرق الوقاية ان احنا نبتعد عن مثلا المخللات والشطة والحاجات اللي زي كده. نبتعد عن اللحوم المصنعة. الأكل بتاعنا يكون صحي ونظيف ومن مطاعم مثلا مضمونة. مهم جدا ان احنا نغسل ايدينا بالمية والصابون بعد الخروج من الحمام وقبل تناول الطعام. مهم جدا ان احنا نهتم بان اذا كان في حد موجود من افراد الاسرة عنده الجرثومة ان هو يتعالج وياخد العلاج بتاعها. طيب ايه هو العلاج بتاع جرثومة المعدة؟ العلاج عبارة عن علاج ثلاثي. 3 مكونات موجودة في الأقراص بتاعة علاج جرثومة المعدة. عبارة عن أوميبرازول، وده بيبطن جدار المعدة، وكلاريثرومايسين وده مضاد حيوي، وتينيدازول ده مضاد للطفيليات.
الثلاث مكونات دول بيساعدوا في القضاء على جرثومة المعدة، لكن مع الأسف بعض الأحيان بنلاقي إن حصل فشل في علاج جرثومة المعدة. ساعات بنكرر الكورس مرة واثنين وثلاثة. الكورس عبارة عن 14 يوم علاج. لكن لو حصل أيضا فشل بنضطر إن احنا ندي علاجات أخرى لعلاج جرثومة المعدة. طيب، في أكلات معينة بتساعد في القضاء عليها؟ أيوة، في أكلات معينة وفي أعشاب بتساعد في القضاء على جرثومة المعدة، لكن مش هي اللي بنعتمد عليها اعتماد كلي. لا، دي فقط مساعدة لعلاج اللي احنا قلنا عليه اللي هو العلاج الثلاثي. زي ايه؟ زي الزبادي. الزبادي مفيد جدا في علاج جرثومة المعدة. زي البروكلي مفيد، القرنبيط مفيد، الشاي الأخضر ثبت ان هو مفيد في علاج جرثومة المعدة. طبعا مهم جدا ان احنا نبتعد زي ما قلنا عن اكلات الاطعمة اللي هي بتاعت المطاعم الغير مضمونة. مهم جدا نتوقف عن التدخين او نقلل منه. مهم جدا نبتعد عن المخللات بكل انواعها، سواء اللي كنا بنشتريها من بره او اللي موجودة او اللي احنا بنعملها في المنزل. كل الحاجات دي كلها بتقلل، يعني ان احنا لو ابتعدنا عن هذه الاشياء بتساعد في القضاء على جرثومة المعدة. كذلك اللحوم المصنعة زي البسطرمة واللانشون والحاجات اللي زي كده نبتعد عنها. كل الحاجات دي كلها بتفيد. كذلك لو احنا اكلنا اكلات صغيرة 4 أو 5 مرات في اليوم، ده بيساعد في ان المعدة ما تحصلهاش امتلاء، وبالتالي القرح بتاعت المعدة بتقل بالتدريج مع العلاجات. مهم جدا ان احنا برضك في اكلات زي العسل مفيدة. برضك الزعتر بيجيب نتيجة كويسة. الجنزبيل لو مخفف بيجيب نتائج كويسة. كذلك برضك اللي هو قشر الرمان، لو احنا خدنا اللي هو الحشو بتاع قشر الرمان ده وجففناه، وفي نفس الوقت حطينا مثلا 200 جرام بودرة منه على 50 جرام عرقسوس على شوية راوند، ده بيجيب نتائج برضك كويسة. كل الحاجات دي كلها مفيدة في علاج جرثومة المعدة. أهم شيء إن احنا النظافة الشخصية، غسل الأيدي، الأواني أو الأدوات بتاعة الطعام نغسلها كويس. كل الحاجات دي مفيدة جدا في إن احنا نقي نفسينا من جرثومة المعدة. وطبعا المحافظة على إن احنا لو حللنا وجات لنا جرثومة المعدة ناخد العلاج المناسب للقضاء عليها. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.